السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نكملوا إن شاء الله الحصص المتبقية لينا. دونك باقي لينا هاد الحصة هادي غادي نشوفوا فيها لين دي في، وباقي لنا حصة واحدة أخرى غادي نشوفوا فيها لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي اي نون سوبرفيزي. هاد الحصة تقدر يكون فيها دو بارتي باسكو فيها الخدمة شوية، مي بون على العموم باقي لينا جوج ديال الحصص باش نكملوا هذه الدورة إن شاء الله بحول الله. نتمنى أنني نكون توفقت أنني نوصل المعلومة، وحاولت أنني نبسطها لو ماكسيموم بوسيبل. كاينة فكرة ديال أنني نزيد واحد لابارتي واحدة أخرى، وهذا يعني تيبقى رأي ديالكم. تقدروا تخليو لي في لي كومونتير واش بغيتو أو لا. يعني واحد لابارتي كي كونسيرن لا موديليزاسيون 3D avec ArcGIS. Donc il a بغيتو نزيد هاد لابارتي هادي، خليو لي في لي كومونتير اسكو vous êtes intéressé par la 3D ou bien non. sinon غادي نتوقف في جوج حصص اللي بقاو. دونك نرجعوا للحصه ديال اليوم اللي كتعلق بالانديس دو فيجيتاسيون، اللي غادي تكون سهله بزاف، ما فيهاش حتى شي حاجه معقده. مي غادي ندير واحد شويه ديال الشرح، غادي نعرفوا شنو هو الانديس دو فيجيتاسيون، شنو هما المميزات ديالو، كيفاش كنكالكوليو هاد الانديس دو فيجيتاسيون، عاد ندوزو لا براتيك. اذا اول حاجه هي اننا نتعرفوا على لين دي في. لين دي في هي واحد لابريفياسيون اون انجلي ديال normalized difference vegetation index. D'accord? En français, il y a indice de végétation par différence normalisée. Comme définition, l'NDVI هي واحد l'indice اللي كيسمح لينا أننا نديرو l'évaluation ديال la densité ou bien la vigueur et la quantité de végétation. Bien sûr, le domaine d'application ديال l'NDVI كاينين بزاف ديال لي دومين d'application، مي اللي نقدروا نقولوا الأكثر استعمالا لهاد لانديس دو فيجيتاسيون هو لو دومين داغريكولتور، حيت سي نورمال متعلق بلا فيجيتاسيون. مي تنقدروا نستعملوه في بزاف ديال لي دومين اللي متعلقين بلو سول. باغ اكزومبل لا جيولوجي، je sais pas, l'aménagement de territoire, etc. هاد لانديس هذا كيفاش تنديروا ليه الكالكول؟ دونك الكالكول ديالو ساهل، كنعتمدوا على دو بوند، لا بوند بروش انفراروج اي لا بوند روج. سبق لي انني ذكرت لا بوند بروش انفراروج في لوند 7، كنتكلم في لوند 7 هي لا بوند بي 5، ولا بوند روج هي لا بوند بي 4. داكوغ؟ دونك الفورمول اللي كنحسبوا بها لان دي في اي هي proche infrarouge moins rouge divisé sur proche infrarouge plus rouge. Le résultat ديال هاد l'indice هذا كتكون محصورة ما بين ناقص واحد وواحد. دونك إلا خرج لك شي انترفال، يعني دي فالور اللي خارجين على هاد الانترفال هذا، كون على يقين ان عندك كاين شي مشكل، باسكو ما يمكنش تنزل على ناقص واحد وما يمكنش تفوت واحد. داكوغ؟ دونك les valeurs كتلقى moins 0, jusqu'à 0, يعني قليل عاوتاني فاش كتلقى ناقص واحد. داكوغ؟ دونك هاد ليماج هادي كتبين لينا ان لا فالور بلوس هي كتزاد، يعني كل ما كانت عندنا لا فالور ديال لين دي في اي كبيره كتعني باللي لا ماتيير فيرت، يعني لا فيجيتاسيون اي دونس، او لا فيجيتاسيون كثيره في ديك لاسباس اللي خدامين فيه. والعكس، بلوس لانديس دو فيجيتاسيون قليل، بلوس لا ماتيير فيرت كتكون قليله، يعني لا فيجيتاسيون كتكون قليله. داكوغ؟ دونك هنايا على سبيل المثال عندنا في هذا ليكزامبل 0,72 كنلاحظوا باللي عندنا لا فيجيتاسيون باينه واضحه، كونتريرمون عندنا 0,14 اللي عندنا لا فيجيتاسيون يعني خدات لا كولور، نقدروا نقولوا لا كولور جون. حاجه اخرى انه لا فالور 0 كتعني ان عندنا ان سول نو، يعني ان سول اللي ما فيهش لا فيجيتاسيون. وكونتريرمون عاوتاني
plus la valeur مشات لناقص واحد كنعرفوا بلي عندنا لا نيج plus كانت في واحد plus la végétation est très importante. D'accord? Donc هذا هو l'indice de végétation هادشي اللي مهم ان الانسان يعرفو كوم ديبيتون مزيان يعرف الانسان هاد لي باس. Bien sûr كاينين d'autres indices اللي نقدروا نكالكوليو بهم لي selon l'utilisation. Mais le plus utilisé c'est NDVI. حاجة أخرى بالنسبة للناس اللي un peu professionnels اللي ديجا انهم تيخدموا على لي كارت دو فيجيتاسيون يعني با مال دو فوا وكيعرفوا حويجات اخرين في l'NDVI. Bien sûr, actuellement il existe des méthodes qu'on peut télécharger une image NDVI des يعني les services de la NASA par exemple. نقدروا télécharger واحد l'image اللي déjà calculée كتعطينا la répartition ديال la végétation في واحد l'espace donné. يعني بلا ما ندوخ راسي مع الكالكول مي تيبقاو هادو سون دي باز دو لا تيلي ديتيكسيون. الا فهمت هاد الشيء هذا نقدر ندوز انني نستعمل داكشي اللي كنلقاه موجود. الا ما فهمتش هاد الشيء هذا هنايا ما غاديش نفهم داكشي اللي غتلقاه ديجا دوني باغ لي سيت كونسيرني. دونك هادشي اللي كاين. دونك غادي ندوزو نخدمو ان بو دو براتيك ما لقاوش صعوبه بزاف. غادي نطبقوا هاد لا فورمول ان شاء الله بحول الله. Donc غادي ندوزو دابا نحاولو نطبقو هادشي اللي شفنا. Tout simplement j'ai uploadé la bande B5 et B4. B4 اللي قلنا هي la bande rouge, B5 c'est la bande infrarouge. D'accord? Tout simplement تمشي l'Arc Toolbox وتمشي le raster calculator. Donc هذيك باش خدمنا نيت la correction atmosphérique. Même chose. Donc raster calculator. Voilà. كنجي لهنايا دونك عندي B5 عندي B4. Bien sûr شحال من واحد غادي يشوف هاد لا فيديو يقول لي il existe d'autres méthodes. Bien sûr كاينين بزاف ديال لي ميثود. ArcGIS راه كاين فيه فونكسيون اللي كتعطيك ديريكتومون l'NDVI مي كنبغي نمشي بالحويجات اللي بساطين باش كلشي يفهم. الوغ دونك tout simplement غادي نطبقوا لا فورمول ديالنا. غادي نجيو غادي نديرو نفتحو القوس غادي ندير دونك B5 proche infrarouge moins B4 اللي هي لا بوند روج. غادي نسد القوس diviser B5 plus B4. Tout simplement c'est très facile. Donc تنجي لهنايا le champ d'enregistrement donc NDVI. Voilà. Donc, ok. Et voilà donc l'image d'indice de végétation. Donc les valeurs, la valeur minimale il y a moins 0,2 et la valeur maximale il y a 0,7. Donc les valeurs داخلين في l'intervalle اللي هضرنا عليه اللي هو entre moins 1 et 1. Donc c'est bon. L'indice de végétation ديالي c'est très bien. نقدروا هنا نغيروا la coloration. نديروا le contraire. Voilà. Donc هنايا عندنا لي زون اللي عندنا بلو روج ما كايناش لا فيجيتاسيون بيان فيجيتاسيون فيبل. هنايا بيان سور عندنا الواد دونك كاين لو ما هادشي يكون عندنا الفيجيتاسيون مي في لي بيرج ديال الواد تلاحظوا باللي كتكون عندنا لا فيجيتاسيون اولا في دوطخ ريجيون. مازال ما ساليناش حنايا دابا خدامين لحد الان على اون ايماج راستر. مازال ما كملناش الخدمه ديالنا. امتى كنقولوا بلي عندي كارت d'aindice de végétation؟ ديما فاش كنبغي نهضر على كارت كنهضر على شي حاجه فيكتور. ça veut dire que هاد ليماج هادي خاصني ضروري نحولها لفيكتور لابد.
باش كان نهضر على اون كارت دو فيجيتاسيون. تو سامبلومون ما نديروش شي حاجه صعيبه، غير هو الصعوبه فين نلقاوها هي ان ليماج فاش تكون كبيره كتاخذ لينا وقت طويل بزاف. سكي في غادي نديكوبي واحد لا زون صغيره، من هنا حتى ندير واحد الغابيل. دونك غادي ندير واحد الشيب فايل، نجي لهنايا دونك نيو شيب فايل نسميه ماسك. دونك هنايا غادي نجي ندير بوليغون، هنايا دونك غادي نجيب ميم بروجيكسيون ديال ليماج. اوكي فوالا، وتزاد عندي الماسك ديالي. غادي نجي لإديتور ستارت إديتين، فوالا. دونك غنجي لهنايا غادي ندير الماسك وغادي ندير ريكتانغل وناخدو زون صغيره سي با بحال دابا هادي باغ اكزومبل. سي بون. دونك نجي لهنايا سي بون. دونك ندير الريكتانغل ديالي. سبق لينا وخدمنا هادشي هذا. دونك غادي ندوز غادي نزرب شي شويه، غادي نحول هذا convert features to graphics. دونك selected draw. اوكي très bien. دونك ولا عندي graph. دونك نقدر نحيد هذا outil de sélection و sélectionner le rectangle ديالي. غادي نجي ل NDVI كليك droit دونك data export data وغادي نجي ل selected graphics clipping. دونك هنايا تيف غادي نعطي واحد لو نو دونك زون. هنا غادي ندير او دونك غادي نخليه في الديسك ديالي عندي اد. فوالا سي بون. دونك ما كنغير حتى شي حاجه اخرى وغادي ندير سيف. يس فوالا يا خرجت لي لا بارتي ديالي. نقدر دابا نحيد هادي ونخدم سون بروبليم. دونك نحيد هادو وكتبقى عندي لا زون ديالي. دونك روموف نبقى عندي ما ندير هادشي هذا روموف. وي تري بيان. دونك عندي هاد لا زون هادي اللي نقدر نتحكم فيها سون بروبليم ونقدر نحولها لفيكتور. دونك هنايا اوكي فوالا. دونك هاد لا زون عندي ما فيهاش لا فيجيتاسيون. بغيت نعرف لا فالور شحال. دونك تنجي لهنايا كيعطيني دونك سي موان 0.01. هنايا فين كاين لا فيجيتاسيون باغ اكزومبل عندي 0.35 اكسيتيرا. دونك دابا غادي نحاول انني نحول هاد ليماج راستر نردها لفيكتور. سي تري سامبل. غادي نمشي غادي ندير لا ريكلاسيفيكاسيون هي الاولانيه. وهادشي هذا راه كنا درناه بيان سور في لا كارتوغرافي هيدروغرافيك ودرنا شحال من خطره. دونك اللي تبع لا فورماسيون من الاول راه غادي يعرف شنو كنديرو دابا. دونك تنديرو ريكلاسيفاي. غادي ناخدو الراستر ديالنا اللي هو زون. تري بيان. دونك غادي نخليو لا كلاسيفيكاسيون نخلي هادشي باغ ديفو. اوكي الاساسي هو الانسان يفهم. تري بيان. دونك ها هي ريكلاسيفيي. مانتونون نقدروا نحولوا الفيكتور. دونك ارك تول بوكس غادي نمشيو لكونفرسيون تولز. غادي نديرو فروم راستر غنديرو راستر تو بوليغون. فوالا غنجي لهنا غادي نحط ركلاس. ما غنغير حتى شي حاجه. دونك غنخلي كلشي باغ ديفو. غادي ندير اوكي. بيان سور نتوما الا كان عندكم ان دوسي اللي كتحطوا فيه
لي تي بي ديالكم. دونك من الاحسن تكونوا اورغانيزي باش وقت ما بغيتو شي حاجه راه كتحلوها وكتفتحوها مره اخرى. فوالا دونك نحيد هادي دابا، نحيد هادي، تبقى عندي غير فوالا. دونك عندي دابا كولور اونيك. غادي نمشي لي بروبريتي وغادي نمشي لسيمبولوجي. فوالا ندير كاتيجوري، غادي نجي لهنايا دونك ندير جريد كود، غنحيد هذا وغادي نجي فوق هاد الريكتانجل هذا غادي نحيد الاوتلاين لي كونتور نو كولر. اوكي وغادي ندير اد اول فاليوز. تري بيان. فوالا دونك هنايا غادي نحاول انني نمشي بالديغرادي ديال لو فير. غادي نبدا من الصفر. فوالا اي غادي ندير ابليكي. اوكي اي فوالا la carte de végétation d'Iali qui est en vecteur. Très bien, donc on dit donc jaune parce que l'oued m'a indiqué la végétation. هنا كيبانوا لي لي بيرج ديال الواد فيهم لا فيجيتاسيون. نقدر انني نسيليكسيوني الا بغيتي واحد لا بارتي. هادشي باش نقول لكم مزيان انكم تحولوا للفيكتور ما تخليوهاش اون راستر. دونك هنا نقدر نسيليكسيوني لا زون لي بغيت tout simplement. D'accord. D'abord نقدر نهضر على une carte de végétation. Donc je m'arrête là. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نخدموا لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي وحصه مهمه بزاف اللي غادي نشوفوا فيها دونك سوبرفيزي نون سوبرفيزي ان شاء الله بحول الله. وكما قلت لكم كنعاود نكررها مره اخرى، الا كنتو انتريسي باغ لا بارتي 3 دي خليوها ليا في لي كومونتير باش ان شاء الله نحاول نزيدها في هاد لا فورماسيون هادي. Donc merci pour votre attention et à la séance prochaine.